السلام عليكم، واش راكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم حنخيطوا ليكات ولا او ولا بلوزه كما يقولوا. عندي 2 متر من لو تيسيو هذا سي لو كريب اون توال في لو بلو نوي، جي هكا ان بو فرواسي. لو موديل اللي حنديروه هو نكون الزوم ستاو نكمش فيه دي فرانس. لي مونش تاني لا ميم شوز، وعندنا هنا البواني يجي فيه دي بوطون من باه نخيطو هاد لو موديل لازمنا المتر روبون باه نهزو لي ميزور، لو سيزو، الخيط تاع لا كوتور يكون في لا كولور تاع لو تيسو، لي زيبانغل، وعندي لي بوطون اللي حنديرهم. عندي هاد البوطون مليح فيه لو بلو نوي في الحرف هكا. عندي 5 زوج في لي بواني، زوج يعني 4 في البواني ووحده من اللور في لو دو. نبداو بسم الله. باه نخيطو هاد لو موديل لازمنا لي ميزور، نهزو لي ميزور اللي نحتاجوهم. توجور كيما العاده عندنا لارجور تاع ليبول، عرض الكتفين، والطول تاع لا لونغور تاع ليبول يعني الكتف، طول الكتف وطول لونكولور. عندك لو تور دو بواترين نقسموه على 4، تور دو تاي، تور دو دونش ما نديروش بيسك جايه هنا تقريبا فوق لا تاي، في لا تاي ولا فوق لا تاي شويه. هاد لو موديل ما نحتاجوش لي هونش. هاد لو موديل مليح، يجي كي تلبسيها يعطيك سونساسيون تاع ديكونتراكتي، تكوني اليز مليح للصيف يعني. مالغري كو درك شويه بدا يبرد الحال. اونفا نبداو. قلنا لي ميزور عرض الكتفين. عندي هنا حندير على لو تيسو طول، مانيش حندير سوغ بابيي، طريقه سهله. باه نبداو نقلب القماش تاعي باه كي نخدم فيه ما نوسخوش، ونعدلو ندير لي زيبانغل في لا ليزيير كوتي تاع لا ليزيير ونبدا. عندي هنا قلنا عرض الكتفين 40 قسمناهم على 2 يعني 20. من لا بليور منا لهنا ندير 8 سنتيمتر، وهنا نهبط ب 3 سنتيمتر باه ندير الميلان تاع الكتف. الرقبه من اللهن نحسب 17 سنتيمتر. من اللهن باه ندير لو مونشور عندي 21 سنتيمتر، نحسب من اللهن 14. تور دو بواترين تاعي عندي ليزونس كلش 30 سنتيمتر. هذا الامام من 14 ندخل ب1 سنتيمتر تقريبا، ونفورمي لو مونشور. من اللهن نحسبو 2 سنتيمتر. تور دو تاي نحسبو من لهنا 21 سنتيمتر. نحسبو لو تور دو تاي تاعنا 28، هي 25 ونزيدو حق لي بانس وحق لي زونس 28 كان. من اللهن نحسب 10 سنتيمتر. لو بلي تيسو تاع الامام ندير هنا نحسب
3 سنتيمتر. نديرو لا بانس هنا لو طور دو بواترين، منا نهبطو ب4 سنتيمتر. هذاك هو حق لا بانس الطول تاعها. منا لو كوان هذا تاع لا تاي، لو كوتي هذا نطلعو ب 3 سنتيمتر. نزيد ندير لو دو في لو كوتي اللي من هنا، باسكو لو دو في من الخلف عندنا في النص خياطه، دونك نحسب من نفس الشيء على الكوتي هذا. نحسبو عرض الكتفين اللي هي عندنا حنا 20، وحق الخياطة نحسب 2، اسمها لو تو 22. فوالا درنا الكتف منا لهنا، منا لهنا هبط ب5 سنتيمتر، وندير لو طور دونكولور. هنا الرقبة منا النقطة هذه نهبط ب21، نفس الشيء كما في لو دوفون، باه ندير لو طور دو بواترين يعني ربع محيط الصدر. هنا قلنا 28، نحسبوه من مش من هذه، من النقطة هنا نحسبوه 28. هنا نهبطو ب14، نشكلو لو مونشور، نديرو خط الساق. نزيدو نهبطو منا لهنا نحسبو 30 سنتيمتر طور دو بواترين، ومنا لهنا نهبطو ب 21 باه نديرو لو طور دو تاي. من لو بوين تاع لو طور دو بواترين لو بوين تاع لو طور دو تاي، باسكو هنا منا لهنا 28، نديرو نفس الشيء كما لو دوفون، نطلع ب 3 سنتيمتر. هنا ندير لا بانس تاع لو دو نفس الشيء كما لو دوفون، عندي منا لهنا 10 سنتيمتر، مش من هذه لي 2 سنتيمتر اللي خليتهم، من لو بوين هذا ندير 10 سنتيمتر، ونحسب 2 سنتيمتر زايدين وندير النص تاعهم. هنا سي لا بانس. منا طور دو بواترين نهبط ب 2 سنتيمتر، نعين النقطة لو بوين تاع لا بانس ونوصل ما بين النقاط. خلصنا نوليو لو با تاعنا اللي هو هذا يجي كما قاعدين نشوفوا يجي بلي فرانس، دونك نديروه شويه عريض. عندنا نديرهم ايدونتيك كيف دوفون باك القماش. عندي هنايا واش ندير، هنا قلنا من لانسي 28، حنا نزيدو هذه كما تحبي، عندك لو شوا. لو با هذا
فيه 42 سنتيمتر الطول تاعو، جو دير الطول هاك، والعرض نديرو كبير 42. والعرض تاعو زدت على لو دوفون زدت 18 سنتيمتر باه نديرلو لي فرونس، تقريبا 18 هاك. نقصو على شكل مستطيل. ندير هنا باه نعتلكو قصيت لو دوفون لو دوفون، بقالهم لي بارمونتور، قصيت لو بعد سالو هاهم زوج، ما يجي هكا محلول، يجي مكمش برك لي فرونس. عندي زوج، بقالي لي بارمونتور و لي مونش. ندير ساعه هنا لومبرانت، اكزومبل عندي لا بانس حابه نهز لومبرانت تاعها، هنا مدايره هنا ما كانش، كيف ندير؟ نحط ايبانغل هنا، نقلب ونماركي بالماركور برك ها، ومنا نقص بالمقص برك، نقص شوي شوي، ندير لو ميليو تاعها هكا وهكا باه نعرفها. هذه هي المنشور تاعي 42، دونك نديرو هنا، هذا هو العرض. والطول، الطول اللي تحسبيه عندي هنايا 56 ولا 57 هاك لهنا، هذا هو الطول. وعندي كيما نعدت لكم باه ندير لا تيت تاع لا مونش عندي 23، نديرو هنايا، نقسم لا مونش تاعي اون دو، كوتي تاع الدوفون كوتي تاع الدو، ونقسمها. لا مونش هادي عندها ان براسلي، هذا دونك حنا الطول كامل 57، نحيو حق لو براسلي هذا ونقصو باه نديرو الطول تاعنا هذا، نخدمو هذا الصح هنايا. دونك 56 نقصو منها طول البراسلي، البراسلي هذا نديرو 7 سنتيمتر، تولي واحد 49. تنقص لا مونش، انا حسبتها من هنا نقصتها هنا، قلنا هذا دوفون هذا لو دو، هذه لا تيت هذا لو با، هكا ان شاء الله تكون واضحه. كما مالفين هنا من لهنا 23، تما من لهنا 23 4 سنتيمتر، ومن لهنا 4 سنتيمتر، تما الكل 8. دي لا تيت تاع لا مونش.
كما شفنا منها تجي عريضه من تحت شويه فرونسي، هنا في النص شويه دقيقه. واش نديرو حنايا نهبطوها بخير واحد منا 15 سنتيمتر. نحاول اني ندير بالحسابات خير. ندخل هنايا من الكنز هادي ندخل واحد 2 سنتيمتر. عندي لا بارمونتور حندير لو دوفون، نخير البقايا تاع القماش نطبقو هكا باسكو كاين بلي تيسو، ونحط لو دوفون تاعي ونهز لومبرانت هكا. هكا لو دو نزيدو نجيبو بقايا قماش. شوفوا هنا ما كانش بلي تيسو، هنا محلوله. شوفوا واحد هنا عندي هادو المورسو هادو، ها عندي هادي تطبق من بعد. دونك خلي شويه برك ندير لومبرانت. اول حاجه كي نبداو نخيطو نديرو لي بانس تاع لو دوفون، نخيطهم من حتى لهنا هكا مطبقين، ونحددهم نزيد تاع لو دو. كي نخلص من لي بانس ندير لا بارمونتور السجف، يعني نخيط هك. فوالا خيطت لي بانس تاع لو دوفون، حددتهم لو كوتي هذا من داخل، يجيو لي بانس تاعنا من لو كوتي هك وهك الدين. ودرت لونكولور، درت لها لا بارمونتور نخيطوها هكا، وهنايا درت لها زيكزاك. دركا نكرونطيها برك، يعني ندير فتوحات بالمقص ونحددها، نقلبها لهنا هكا ونحددها.
لا ميم شوز لو دو، درتلو لي بانس وخيطته في النص لو ميليو من هكا، خليت هاد الفتحه هادي، وهنا لي بانس مدايرين من بقات غير لونكولور مازلت ما درتهاش. هنا درت لها برك زيكزاك هكا. فوالا خيطت لو كوتي تاع لو دو هذا، درت لا بارمونتور هنا شكفاه جات يجي هذا لداخل هاك، هاي من الامام. عندي هنا نخيط الساع هكا، وهذه اللي محددتها نطبقها هنا داخل، نطبقها هك لداخل وفوقها لا بارمونتور هك، ونخيط هكا. كي نقلبها تجي بالطريقه هذه. هناك فوالا خيط الكتاف، لصقتهم في بعضاهم، درت اون بيكور طوط حتى لهنا من اللورا، اون غونس هنايا جايه هكا باه نحط فيها القفله تاعي تاع لو دو. هاكا واش بقالي هنا كيفاه لا بارمونتور لاصقه في بعضها مع لي زيبول. دركا واش بقالي نلصق لي كوتي، نخيط من لو كوتي من ومن باه ندير لا جوب يعني لو با، نخيطهم ونرجع. فوالا خيطت لي كوتي، بقى غير سو سورفيلاج من داخل زيكزاك يعني، والحديد وثاني خيطته من لي كوتي وحددت، درت لو سورفيلاج وحددت هنا لو با هذا كرونطيت منه من هنا، درت هكا باه نعرف لو ميليو تاعو باه نلصقو في لو من الفوق. ندير لي فرونس، ندير لي فرونس لو طور كامل تاعو، كي نخيط يجيني قد لو هك، يجي مكمش ويجي قد لو هنا هكا باه نديرو لي فرونس. نديرو خطوط بلون مخالف على لو تيسو، ونجبدو بشويه، نجبد الخيط بشويه حتى ندير لي فرونس هكا. هنا درت لي فرونس لو با تاع لو، نقيسو عليه، نديرو لو ميليو مع لو ميليو ولي كوتي مع لو كوتي، دونك نقلبو هكا اللونفير تاعو، ونجيب لو معاه هكا، وندير لو ميليو لي كرونطيتو مع لو ميليو، ونلصق بلي زيبانغل. نفس الشيء من الكوتي الاخر، ونخيط، نزيد ندير لو زيكزاك توت اوتور هكا. كي نخيط ونخلص نحي هاد الخيوط اللي درتهم، نحيهم كامل خياطه نطلعها الفوق. كي نحددها ندير هنا اون بيكور توت اوتور في لاطاي. فرونس كيفاه جاو صايي، ركبت لو مع لو با تاعو. قالي لي مونش، هنا عندنا لا مونش، درت لها هنايا لي فرونس، لو بوانيي
نقيس. هذا قستو ابوبري باه يجيني الطول كامل. حنا عندنا الطول 57 دونك هكا كي نحسب بالمتر روبون نلقى 57 كامل ابوبري هكا 57 من اللهن. هذا الطول حسبته، جاني الطول هنايا تاعها كامل 29 والعرض كيعود محلول 20. كي نطبقها تولي 10. كي تزيد تخيطي واحد 9 à 8 سنتيمتر. كيف نخيط لو بواني؟ نخيطو منا هكا وهك لا ميم شوز. من بعد كي نطبقها باه ندير لي بوطونيير تجيني هذه مخيطه، نقلبها ونكرونتي يعني ندير فتوحات من ومن باه الخياطه ما تجيش كي تقلبيها ما تجيش خشينه. فوالا خيطتها خليت هكا، خيطت هكاك وخليت هذه باه ندخلها في لامونش من داخل. هذا هو لو براسلي كي نقلبو هكا. هنا ندير لي بوطونيير عندي لامونش. هذا لو ميليو تاعها لو بلي تيسو منا ومنا وين لو كوتي وين خيطنا. هذا اللي حندير فيه لا بوطونيير يجي هكا لو كوتي. دونك كيفاه ندير حسابي انها تجي دو لا فاصون هكا هكا. واش ندير؟ نخيط في الوجه. هذا وجه لا مونش وهذا وجه لو براسلي. نخيطها هكا منا ونقلبها لونفير، نزيد نخيطها من داخل تجي هكا. فوالا خيطت لو بواني مع لا مونش ودرت لي بوطونيير هكا. نخيط نحلهم برك ونخيط لي بوطون هنا كيفاه جات. نكمل لوطخ مونش ونركبها في لو. يبقى لي لوغلي برك نكملو ونهزها لكم. فوالا خلصتها. شوف كيفاه جات هايله. لي بانس نون كولور، لي مونش، لي فرونس كيفاه جات ديكونتراكتي تاع لا مود تاع البنات تاع الوقت هذا. لي مونش لو بواني كيفاه جا بواني ولا براسلي بلي فرونس. هنا درت له كلكو بلي مع الكتف. هنا جات تجي هكا واقفه كبيره على المانكان شويه. هنا في لو ميليو تاع لو دو درنا فتحه. هنا درت قفله هذه درتها بالبرا برك هكا باه هكا نقفلو بها برك. لي بانس كيفاه جاو لي فرونس والوغلي درتو خفيف برك 1 سنتيمتر. هذه هي ان شاء الله تعجبكم. ما تنسونيش بلايك وابوني. باي باي.